انت؟ شي تعال احكي، ليش تضربون؟ بقيادة عمليات الكرخ. هذا العقيد عقيد ليث، انسان طيب وسبورتي ويضحك ويا العالم كلها. فالموضوع ذول الضباط ضباط طيبين ومعدلين، مو شلون ما كان. بس انا اقول لكم اللي صار انه الموضوع طلع للتواصل الاجتماعي فقط، هذا الغلط بالموضوع، بس هم شقه بيناتهم واخوه.